هربان من squad لاحقني، فعلى السريع فكرة اجتني، تخبيت لهم يا شباب بالغرفة، طلع الاول بوشي، قمت طعميته كوسة محشي، باشش لي squad ه يا شباب كاني اكل مال يتيم. وبهاللحظة صرت اقول لهم طولوا بالكم انا مسكين. سناولت الثاني يا شباب، لفيت له اللفة وقلت له تعال الحقني على الغرفة، فعبيت له ال shotgun يا شباب ببوزه، والثالث بال shotgun حبيت بوسه. طلعت على اليمين، احزروا مين لقيت يا شباب؟ ايوه صاحب الفزيع اللي الله لا يحرمنا من هيك فزعة. فضيت له ال MP 5 ببنطرونه ومن الرعب تغير لونه. طبعا فضيت عليه مخزنين لحتى مات، والاخير تلبك ما عرف شو بده يعمل، قلت له تعال بدي ورجيك الحركات. طبعا بعد ما قتلت هذا ال squad اجى squad وقتلني، ورجعت نزلت بال peek، سناولت الاول هو وراقد مثل الديك. طبعا سناولته بوحده AWM وفنشته على السريع، وشوفوا لي شو عملت فيهم بال double AWM يا كبير. سناولت الاولى بالسيارة وقلت لها وين رايحة يا حارة، فدعست واحد من ابن الجاره، سناولته يا شباب، وبتعرفوا اكلتي المفضلة هي مال اليتيم. من بعدها فتحت ال aim وحاولت فنشها، طبعا راحت zone من بعد ما اعطيتها اول 150، واجاني واحد مبين عليه انه مسكين، عطيته ضرب بالسيارة ولحقته على السريع بابن الجاره. فضل اخر squad صحاهم واحد ونزلوا من الطيارة، سناولتهم يا شباب ورا بعض وقلت له في قدامك شجرة اذا بتحب على شي غصن عض، فنشتهم على السريع يا شباب، وراح اخر واحد بال zone، ونهيت هذا ال game ب 13 kill و booyah. ولهون بنكون وصلنا لنهاية المقطع، لا تقصروا معي بال like وال follow، بشوفكم بفيديو جديد، سلام.